يعني عملت اللي علي و I took extra attention على details. I'm under shock. I don't know if I'm happy or I wanna cry or I wanna، ما بعرف. بدي اقول كلمة انه مثل ما بتعرف انا مشحوط من الجامعة لانه عملت hacking على الدين بطريقة ethical كرمال فرجيهم انه في غلط بال system بالجامعة وشحطوني سنة. بدي اقول لهم انه you guys picked the wrong guy، بس يمكن لو ما عملوا هيك انا ما ماني هون، ما كان عندي هال motivation شارك، وما كان عندي هال motivation اشتغل على حالي.